وليت كنقدر كنقدر الحاجه اللي شفتها نهضر عليها لا بد من كنت بقيت كنقدر نواجه ونهضر بحال هادي اللي قبل البرنامج ما كنتش نهضر ما كنتش نخرج بوحدي الحوايج اللي تغيرت حياتي بعد البرنامج كما قلت وليت كان مزيان كنقدر نهضر يعني وليت كيف كنعرف كيف نتعامل مع ولادي مع الناس يعني في الاول ما كنتش بحال كنقدر نخرج نمشي لشي بلاصه بوحدي او نمشي مثلا نبقى الاداره نصاوب الاوراق مسائل وداك الشيء ما كنتش نمشي بوحدي ولكن في ظلال البرنامج ملي جات عندنا هنا القافله ومشينا للرديف وخدينا التكاوين ولات عندي الثقه في راسي بقيت كنقدر نمشي بحال كتبتي الدفتر اي كتبتي شي حاجه بحال حاجه وحده قبل ما كنتي واخا كان كنت كنقول عن قري ولادي ما كانش هذا الاهتمام اللي عندي دابا يعني دابا بقيت كنفكر في شكل مكتبي بحال بقيت نفكر بحال الاول بقيت نقول خصني نقريهم حتى هما ما يضربوش التماره بحال اللي دارت عليا انا زعما بغيت انا هادشي كامل على حساب العائله ديالي الناس اللي معايا الجمعيه بالنسبه لها شفت التمييز بقيت كنقول عليه لا لا شفت التحرش بقيت نقول عليه لا علاش العامله ما عارفه شي مثلا ما عاجبها ديك الخدمه معدين عليها كنقول لا ما تمشيش لهذيك البلاصه بدلي بلاصه اخرى احسن منها بالنسبه للعمل بالنسبه للتكوين عليه اثر عليا انا الاولى وانت على الوليدات ديالي وعلى الزوج ديالي وحتى على المحيط اللي كنعيش فيه انا حتى الجيران العائله كتحاول توصل لهم التكوين اللي كنتلقاها تما كنحاول نوصلها لهم هنايا يعني ملي دخلت دخلت هكا الجمعيه واصلا باش حتى دخلت البرنامج راه عاد اسست الجمعيه ديالي هنايا وبغيت ندخل المجال السياسي بغيت نزيد نعرف كثر بغيت الدوار ديالي حتى هو بغيت حتى هو كما يقولوا تنمى اول حاجه ملي دخلت نشارك في المجال السياسي دخلت الانتخابات ماشي ما نجحتش يعني انا كنت قبل ما مازال ما صوت ما قبلونيش ما دزتش في اللائحه ماشي صوت وما وتلقيت زعما نتائج ايجابيه بالنسبه للناس هنا ملي دخلت في الاول كيقولوا لي غير دخلي حنا نساندوك حنا نعاونك غير تلقيت زعما حوايج مزيانه بغيت نمي الدوار ديالي بغيت يتقدم حتى هو يزيد قدام بغيت انا ندافع على الحقوق ديال النساء العاملات وغير العاملات بغيت ندافع عليهم تاني لانهم ساهموا في بزاف ماشي غير انا بزاف ديال البنات اللي تكونوا واستافدوا ان العاملات ما بقاوش في التمييز كما في الاول ما بقاش في التحرش كما في الاول بزاف ديال الحوايج تبدلت في ظلمهم وكنشكرهم بزاف.